مساء الخير، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، ومرحبا بكم معنا في حصتكم Magic Usine. هات يدك ورينا la fourchette كش راهي. هذا رمضان راح تكتشفوا معنا اسرار وكواليس العاب الخفة. كارطه طير ودير لها غير hop تعاود تطلع وحدها لعبي. كان حاجة ما شدته لا خير لا تكير والو ما شدته. Ça serait pas par hasard la carte تاعك؟ Ah non. Le 9 de carreau. C'est ça. يقولوا قاعد 1 2 3 4 et 5 billets. Hernandez. Vous êtes incroyable. ديري العقدة. Dans ma tête, je sais vraiment pas. Donc c'est encore plus dangereux. C'est très dangereux. شكون ماريا؟ Concentré على الكارطه تاعك. Va chercher تويني. كيف قاعد تجبدوا بكم؟ اروح نديه اليوم تفطر معايا. معكم نزيم بصح كاع يعيطوا لي Magic Cuisine. اليوم إن شاء الله رايحين نتجولوا في شوارع العاصمة ونلعبوا بأعصاب الناس. خلونا نشوفوا كيفاش راح يكون رد فعله. خويا أبي، خويا. راك ça va؟ Salut, ça va؟ الحمد لله، الله يسلمك، وانت يا؟ الله ربي يا خويا ça fait plaisir de te voir. يا خو ال plaisir est partagé. نبداو d'abord les cartes. D'accord. جبد الكارطة اللي عجبتك. اللي عجبتني. اللي عجبتك. اي اخرى. سنية ثاني. لا لا مش obligé، وريها la caméra. شفتوها؟ شوف نحط ال jeu de cartes هنا، اعطيني الكارطة تاعك. نطلق les cartes وقول لي stop وقتاش تحب. Stop. هنا في هاد la carte كنت capable تقول لي n'importe où. خيرت هنا تبع مليح، ما عندي لا غير هكذا ال paquet. ياه. كارطة تخرج وحدها، جبدها تشوف. رفدها شوف الكارطة. اوه. يا. Oui خو. كيفاش بوجاو هكا؟ Vérifie بليك ما حاجة ما مخبية فيها لداخل، كلش عادي. نطلق les cartes وقول لي stop واش حبيتي. Stop. هنا حطوا الكارطة هنا، كي capable تقول لي stop وين حبيتي. D'accord. Regardez, sans toucher aux cartes نديروا لها غير هكذا، OK. تبعي معايا. Non. كارطة تخرج وحدها من يدك. نديروها غير هكذا et elle sort toute seule et c'est votre carte, vous pouvez la vérifier. Oh my god. La carte تاعك. هي؟ Oui. Je suis choquée. C'est quoi? Comment c'est possible? كارطة تاعك تخرج وحدها من ال paquet، vérifiez ولا هي؟ كارطة هي؟ هي. معليش نعاودها لك. نعاودوا وحده واعرة، شفت بليك عندك خاتم في يدك. عطيولي تشوف. شوف نديرو خاتم فضة هذاك حبيبي. شوف نديرو، نديرو له غير هكذا تبعها، نكونسونطريو مليح معاها. نديرو لها غير هكذا. يبدا يطير وما كان حاجة ما شدته لا خيط لا تكير والو ما شدته. يا بابا. ونقولوا لها هبطي لتحتها ولي لهنا، روحي لهنايا ونديرو غير طاك هكذا، يعاودوا لي خاتم تاعك normal. هاك شدو. ما شفتوش. خويا ابي، à bientôt حبيبي، bonne journée. بابا. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما عساني غير الخاتم هذا. C'est bon. Allez. راح كلش. شتو معايا. ما كنتش وحدي. Pas normal كاع. المهم وين تشوفونا نهربوا. سلام. J'ai remarqué que tu as une bague à la main. Ah, c'est de la magie, mon copain. C'est pas possible. Y a rien autour, tu peux vérifier. Attends, c'est pas possible. Rien dans les bras. Starfoullah, c'est quoi ça? Alors, Fait peur, hein. Et la bague se met à voler. Le pire, c'est qu'il n'y a absolument rien autour qui retient la bague. Autre d'être la raptée. Ah, voilà. Bien la tu sais d'aller. Le petit doigt. Voilà. Et on va faire juste ça. Oui. Hop. Et vous récupérez votre bague. Et on est bien d'accord que c'est votre bague. C'est ma bague, oui. Bon, برك شغل حيرني في عفسه وحده هي la bague تاعي كانت في يدي ومن بعد on se rend لقيت la bague طير هذيك العفسه اللي تماك اللي بانت لي باللي صح يقدر يدير كلش. تبان حاجه خفيفه بصح هكذا قدامي jamais شفتها. Voilà, j'ai pu assister à un grand tour de magie par Ozim. Donc, enfin, je suis encore bouleversé, je suis encore ému. Voilà, j'en ai vu des tours de magie, mais voilà, Ozim m'a quand même épaté. Tant qu'il m'a pas fait disparaître ma bague, dont j'y tiens. Merci pour ce petit moment extraordinaire. Voilà, et bon courage et au prochain tour de magie. À bientôt. Je vais essayer de disparaître. Hein. 1, 2.